السلام عليكم. غنصيب واحد الصلصه تاع الحامض مصير، تجي زوينه مع اللحم مع الدجاج مع الشوا، تجي روعه. نبداو على بركه الله. مقادير ساهلين، ما فيها حتى حاجه اللي صعيبه. نديرو حامض مصير قياس 250 غرام مع جوج فريعات تاع تومه، مع نص ضامه تاع البنه، مع معلقه كبيره تاع الهريسه، ومعلقه كبيره بين قزبر ومعدنوس. الملح ما غنديروش الملح لان الحامض مالح. غنطحنوا كلشي مزيان، من بعد غنزيدوا عليه